الجسم عم ببث سموم اللحم وانت موجود نايم او صاحي. الخضار 3 إلى 6 ساعات يظل في الامعاء ولا تبث سموم. اذا ليس شرط اللحم، العشاء بشكل عام، العشاء اذا تعشيت تعشى قبل 4 ساعات وامشي بينهم مش ساعه، نص ساعه، لو في البيت، لانه كل هالامراض اللي تجينا من وين؟ مفاصل وركاب واكزيما وثعلبه وبهاق وتصبغات وتوتر وضغط وغده ومده ونقرس وبقرس وزلال وغيره. من وين؟ هي جرثومه؟ لا. فيروس؟ لا. خلل غذائي. ما قتلنا مثل الاكل، ما يقتلنا مثل الاكل، خاصه على الليل، خاصه اكل الليل. يا اخي تعشى ساندويش بسيط، تعشى اذا عندك دجاج، يعني صدر دجاج، نص دجاجه صغيره، بس مش كل يوم، وكثر من السلطات. لكن تعشى قبل 4 ساعات، مو مشكلة تعشى بس قبل 4 ساعات. والله إذا أنتم بتقولوا الدكتور عم بنصحنا فلان والدكتور فلان والدكتور فلان إنه لازم ننام بدري، وفرض علينا العشاء 11 في الليل وأنتم بتنعسوا تناموا بدري، ظلك صاحي إذا 11 في الليل لصلاة الفجر ولا تنام على العشاء، تخيل وين؟ ظلوا صاحيين لا تنام على العشاء إذا تأخرت بالعشاء، وامشي بينهم نص ساعة إلى الساعة. الدمار الشامل، مش القنبلة ولا اللغم ولا الرصاصة، الدمار الشامل في العشاء. العشاء أخطر ما يمكن على الإنسان حتى من الدواء. أستغرب مريض يكون عنده أكزيما وبهاق وسرطان ويجي يغذي خلايا السرطان بالعشاء، ولا تليف على الرحم أو تكيس على المبايض، ويغذي نفسه ويغذي المرض بالعشاء، يسمم قولونه وأمعائه، معاهم سكر ويتعشوا. تعشوا لكن خفيف وامشي بعد العشاء. أنا شفت ظاهرة حتى عندنا في بلاد الشام، على العشاء بيتعشوا يسموه حواضر أو نواشف، مكدوس، زيتون، حمص، جبنة، أحيانا بيض وأحيانا لا، حلاوة وشاهي، بريق شاهي. هذا ضرر يا أخي، هذا عشاء؟ هذا بيعمل ضغط وجلطة وشرايين وكوليسترول وطنين أذن وبهاق وتساقط شعر وركب وهشاشة عظام. ما عم ناكل جبنة أخي بيعمل هشاشة عظام. أنت عم تحط سم وتنام، تابوت وتنام، مو معقول كده. وبيجي بيقول لك عم بحلم كوابيس، عم بصحي عندي غثيان، عندي لعيان، عندي دوخة، عندي مو قادر. اللي يتعشى في الليل لما يصحى في النهار يصحى ويحط نفسه كده ويروح على العمل وعامل كده ومرخي وما في قوة وما في عزيمة وما في حيوية، وعنده نكد، سوء مزاج. لأنه سوء المزاج رسالة إنه قولونك غلط، إنه عشاك غلط، إنه أكلك غلط. أرجو تقطيع هذا الجزء تبع العشاء، قطعوه وانشروه منشان الناس صعب تشوف حلقة كاملة ساعة. انشروه. أجاني آلاف الرسائل حتى من أقربائي الموجودين منتشرين بعد الأحداث في سوريا، عنا وهم أعرف يتعشوا. يا أخي أوقف العشاء.